لازم على الاقل الجمهور لازم يشوف volonté، كيف ما نقولوا احنا، لازم يشوف عباد تحب المريول، عباد تحس بالوجيعه. هذاك طالب معناتها عباد بالحق راهو مريول club رزين برشا. الحكاية العباد ماهيش فاهمتها الحكاية هذه. شوف زاد معتز، اليوم 6000 تتبعوا في ال basket. اليوم terrain راهو artificiel ومطر وريح، فما زاد راهو مطر يا فاضل، خبينا نكوروا في البطاحي وفي التراب ونكوروا في المطر وفي العصارات وصبت علينا الثلج و50 سخانه. ياخذوا في 80 مليون و100 مليون، تشك على المطر؟ يعني مطر فاضل بالله، اخر اقل واحد كرهبته اخر موديل، ما نعرفش وقتها من بالله فاش نحكيو. انا مطر وانا احوال طبيعيه يمد ما نعرفش هزني حتى بلاش. تلعب في club راك، ولا تلعب في الترجي ولا في ال CSS ولا l'Étoile ولا بنزرت ولا باهي، خلينا نحكي عن نادي. فلوس يا شهره وفلوس وراضي عليك والديك وملايين تبع فيك وانستغرامك طالع وتشيخ في كل شيء.